قصيدة في الشيب للشاعر حمد ابن الشيخ عبد الله العقيل. بدا الشيب يضرب أطنابه ويفتل في الرأس أشنابه، بدا الشيب يضرب أطنابه ويفتل في الرأس أشنابه، ويقتحم الفكر في كل وقت ويطلق في الشعر أسرابه، ويغتال روح الشباب الندي فتذوي وتدخل أعتابه، ويدرجني في سني المشيب ويربط بالنفس أسبابه، فأمسي وحيدا حزينا لما بي لأني سألبس أثوابه. فذاك الشباب الجميل تولى يفارق بالشيب أترابه، فلا العمر يرجع يا لفؤادي يشاهد في الناس إغرابه، فلا العمر يرجع يا لفؤادي يشاهد في الناس إغرابه، ولا الوقت سوف يراوح فينا ولكن ترى ثم أقتابه. فيا رب تختم لعمري بخير شبابي أغادر أبوابه، فيا رب تختم لعمري بخير شبابي أغادر أبوابه.